هاي يا حلوين، عاملين ايه؟ انا دكتوره نرمين مقبل، دكتوره تغذيه علاجيه، وجايه النهارده اقول لكم على غلطه كلنا بنغلطها في بيوتنا وبره بيوتنا. هو اننا نجيب لاطفالنا او لينا احنا شخصيا الزبادي اللي بطعم الفراوله، او بنجيب اللبن بطعم الموز. او حتى لما اجي اعمل عصير فراوله في البيت بحط عليه لبن عشان ازود القيمه الغذائيه بتاعته واديها لاطفالي. بس في الحقيقه انه الموز والفراوله فيهم ماده اسمها اوكزاليت، والماده دي بتتحد مع الكالسيوم وبتكون لي حصاوي في الكلى، فبتعيق امتصاص الكالسيوم في الجسم. يعني انا لما باجي ادي ابني زبادي فراوله، انا الفراوله اللي في الزبادي دي بتخلي امتصاص الكالسيوم بتاعي ضعيف جدا. كمان نفس الكلام لو موز. فبنحاول على قد ما نقدر اننا نعود ابننا او بنتنا او احنا شخصيا كمان على طعم الزبادي والفراوله العاديين الطبيعيين اللي كلنا اهالينا زمان كانوا بياكلوها، ويشربوا اللبن زي ما هو كده. دمتم سالمين، وقلت اقول لكم على المعلومه السريعه دي، واتمنى اشوفكم في كل خير. سلام.